بسم الله الرحمن الرحيم يا ملجأ الملحوف يا مرجونا يا كهفنا وملاذنا وغياثنا يا نور بلدة يا نور الغراء يا سمي خير الناس بعد شفيعنا يا همدا نور به ازدادت إلى تقبيل تربة أرضه أشواقنا كم كربة كشفت به وكذاك كم من حاجة قضيت فتاب نفوسنا فلقد أتينا بابك المفتوحا يا من يستغيث بمثله أمثالنا جئناك يا من وهبه رب السماء رطبا بها قد عشت فينا مأمنا واردر مكيدة من أرادوا كيدنا في نهرهم يا عوننا وملاذنا وادفع شرور الحاسدين وظلمهم عنا وأبطل كل ما هموا بنا نشكو إليك جميع ما فينا من الأمراض طال زمانها وعلاجنا يا ملجأ الملحوف يا مرجونا يا كهفنا وملاذنا وغياثنا يا نور بلدة يا الغراء يا سمي خير الناس بعد شفيعنا ശൈഖുനാന്റെ നബർനി നൽകണേ ഞങ്ങളിൽ റബ്ബന യാ മൽജഅൽ മൽഹൂഫ് യാ മർജുവന യാ കഹ്ഫന വമലാലന വഗിയാസന اللهم صل وسلم وبارك عليك